السلام عليكم البنات، كي راكم غاية؟ هادي في شحال ما درتلكمش فيديو، راني في واحد 6 موا ولا 6 موا ما درتش فيديو، طولت عليكم بزاف. مي دروك وليت باش نعاود ندير لكم لي فيديو من جدد. ان شاء الله ما تكونوش نسيتوني، واللي ماش دايره ابوني دير ابوني وديروا لي جيم وعاودوا باش تعاود لاباج تاعي لاشين بليطو تاعي من جديد تطلع. لا فيديو اليوم غادي تكون على لي كوزميتيك اللي راني ديجا ديستهم في جهازي. انا كوزميتيك نخدم بواحد لا مارك المون تاع باليه بزاف، يعني هاني دايسه منها. غادي نوريكم اللي راهم عندي بوغ لو مومون، ومازال غادي نزيد. نتوما شوفوا دو رايكم وعطوني رايكم او ميم طون. اذا راني مكتره مازال غادي نزيد، اذا قليل قولوا لي شي يخصني هكا باش نزيد. نبدا. الحاجه الاولى مع لي شامبوان. لي شامبوان كاين هادو، كاين هذا الترا دو بصح تاع الالمان، عليها ماشي مكتوب كيما تاعنا. باردون، هو المان. هيا هذا الماسك تاعه. هذا لو بروميير برودوي، هذا الشامبوان الاول اللي راني داساته. مانيش داسه لي شامبوان بزاف باسكو غادي ندير كيراتين قدام العرس، اوبليجي عليا نشري لي شامبوان سون سولفات، لي برودوي سون سولفات. هادو راهم غير زياده. هذا الاول. لو دوزيام راني داسه نيفيا تاع هير ميلك. هذا اللي مكتوب فيه هنا هير ميلك. هذه تاني بالالمان، عليها ماشي مفهومه. هذا لو روز، روز موف. هادي شامبوان غير هادو زوج اللي راني داستهم بوغ لو مومون. كيما قلت لكم حتى نشري لي شامبوان سون سولفات، كاين اللي راهم يشكروه تاع لوريال وكاين تاع كاليدير. بوغ لي جيل دوش، لي جيل دوش عندي كاين هذا لو بروميير تاع مون سافون اون لي. كاين هذا تاع فا. كاين نيفيا اوسي، هو ماجيك بيري. هذا شباب. كاين وشويه، انا نبغي شويه بزاف. راني شاريه هذا في لو روج، مداري نديره شباب. عندي هذا تاع ايفروشي غوز فريش، هذا تاع ايفروشي. هاي هذه هي لا مارك باليه اللي قلت لكم عليها المون. هذا جل دوش تاعها. عندي هذا. كاين هذا تاع فا. هذه سي اون موس ان دويل دو دوش، نورمالمون دو دوش. هذه سي اون موس ماشي جيل. هذه كريم دو دوش تاني من باليه. كاين هذا تاني جيل دوش تاني تاع باليه توجور اوسيان غير. في انستغرام كاين واحد لاباج تاعهم، عندهم لي برودوي شابين المون ميم. يجيبوهم هنايا كابا، يجيبوهم غاليين بيان سور، بصح عندهم تماك ماشي غاليين، رخاص بزاف. هاد لا مارك عندهم هنا يجيبوهم لنا غاليين. هذا تاني جل دوش تاع باليه. عندي هذه جو بلو، سي موس دو دوش. هاد لا موس دو دوش معاها هاد البودي موس تاني. في لي جيل دوش لي كريم دو دوش، هادو هما اللي عندي بوغ لو مومون. جو بونس با نزيد باسكو راهم بزاف، تيكملوا ونزيد ان شاء الله. نولو دروك لي ديودورون. كاين هادي تاع مون سافون، هادو زوج في رحبه اوفير. مون سافون اولي عندي هادو. كاين اوسي تاع دوف، عندي هادي صغيره تاع الخيار شابه بزاف، انا ديجا نخدم بيها بلوطو نديرها بزاف. كاين هادي
انفيزيبل دراي. هادي تاع وحده تاع 24 اور، وحده دايرين تقعد 48 اور. عندي هادو تاع تايتي تاني شابين. هادي نورمالمون سي لافاني. هادي تاع الرمان. عندي هادي تاع نيفيا ماجيك بير. جبونس كيما هذاك الجيل دوش اللي وريته لكم تجي معاه. هادي تاني فا جايه مع هذاك لو جيل دوش اللي وريته لكم. وعندي هادو تاع باليه. عندي هادو 3. هادو تاني ديودورون. بون لي ديودورون بوغ لو مومون هادو اللي راهم عندي ستيك واحد تاع ريكسونا ستيك شباب بزاف. نورمالمون هنا يدير كاين تاع 35000 وكاين اللي يديروا 65000. هذا من الغاليين تاع 65000 بصح شباب. جو كونساي بيها. عندي لي جيل اغازي تاع باليه. عندي هادو 3. وانا جوتيليز با لي جيل اغازي مي ابخي ان شاء الله نقعد نديرهم. عندي هادو 3. عندي هادي نيفيا. هادي كير. هادي راني دايره غير وحده تاع نيفيا باسكو هاي كريم مانيش عارف اسكو نوتيليزيهم بزاف من بعد ولا لا. هذا بودي لوسيون. هذا لي بور لو كور. تاني ايزانا. هادي تاني ايزانا المون بودي لوشن. ماما كيما هكا خاطيني اونغلي. هذا تاني ايزانا. تاني هذا بور لو كور لي. كاين لا لاك هادي تاع لوريال. كاينه هادي تاني تاع باليه. عندي هادو زوج لا لاك. كاين هذا لا كريم بور لي مان تاع سيون. كاين هادي انتي ترانسبيرون تاع نيفيا تقعد 24 اور شابه. هادي راني ديجا درت منها. عندي هذا جل نيتوايون تاع فيزاج باليه. كاين هذا لو ماسك تاني تاع باليه بو فيزاج بيان سور. كاين هذه بودي سبراي تاع بون ديريها في الكور تاعك باش تولي لك دوغي، يولي لك دوغي وهاد الصوالح وكاع. بون كاين هذا جيل انتيم تاع جيسا جامي سيته. هذا تاني المون دايزه معايا بور لا بروميير فوا. كاين هذا ويل بور لي شوفو. بون بوشون تاعه تودر لي. تاني تاع باليه. كاين هذا بارفان بور لي شوفو فاني نورمالمون. بون شعر كي تكون فيه ريحه ولا جو سي با ديروا هذا. عندي هادي تاع فيت كريم ايبيلاتوار. عندي هاد لي غازوار تاع فينوس فيها نورمالمون 6 4 وزوج غراتوي. كاين هادو تاني جاوني كادو. هادو تاني المون. وحده نوي وحده كريم دو نوي وحده كريم دو جور. نورمالمون عاباليش شكون فيهم. ابخي ندير تراديكسيون في جوجل ونشوف. كاين هذا صابون سوفر نورمالمون افوكادو. كاين هاد صابون دوف راني داير بزاف. بون عندي هذا، عندي شحال من باكي راهم متوسين في لافاليز الاخرى. بعد كي نجبد نوريهم لكم. عندي ميم صوالح اخرين راني دستهم كيما لي كوطونتيج، كيما لي بروس تاع الشعر، كيما بزاف راني دستهم. كاين ميم عندي لي لينجيت ديماكيونس. عندي شويه ماكياج. عندي لينجيت ديماكيونس تاع نيفيا. بون لي بارفان مازال مشيتش لي بارفان، باغي ندي معايا دي بارفان اوريجينال. عندي وحدين راني دستهم جوست جاوني دي كادو كيما هادي تاع جود جيرل. هادي جابوها لي في الفقده
في المهيبه كما تقولوا نتوما. عندي هذه UGV جابوها لي كادو ني دستات يعني. عندي هذه ايفيدونس، هذه وي فري تاع ايفروشي جابوها لي ثاني كادو بصح فري جابتها لي خالتي. بون هادو هما الصوالح اللي راهم عندي بور لو مومون. ماذا بيا زيدو تكتبوا لي شرا خاصني باسكو جو سي بلي خاصني بزاف صوالح مي مانيش عارفه اش هما اكزاكت. كتبوا لي في لي كومونتير عطوني رايكم، اذا خدمتوا بدي برودوي مازال ما خدمتش بيهم انا من هادو اللي وريتهم لكم عطوني رايكم فيهم، فاذا نتكل عليهم ولا نشري صوالح واحد اخرين. جيسبر يكونوا عجبوكم. ما تنساش ديروا لي جيم وابوني باش لاباج تعاود لا شين بليطو تعاود تولي كيما كانت وخير من اللي كانت. وان شاء الله البروشين فيديو بون قولوا لي شاركوا باغيين باش ندير لكم في البروشين فيديو ان شاء الله اقتراحات، وانا ما عليا غير ندير لا فيديو اللي بغيتوها. ايا تهلاو في رواحكم بلات، على بروشين ان شاء الله.